هو محمد الأعاجيبي من السماوة. وين تروح من عندنا الارهابي، ولد الاسباب والغيرة عراقية، ولد الاسباب، ولد الاسباب والغيرة عراقية، ولد الاسباب خاص في الدم تلقاه عراقي، غصبا عن بنيان الباقي، الدم تلقاها عراقي. السلام عليكم ورحمة الله جميعا. جئتكم من مدينة الرميثة حاملا معي مقوار جدي شعلان أبو تشون كي يشارككم مهرجانكم هذا. هنيئا لكم التجمع هذا، هنيئا لكم النصر هذا يا عراقيين. أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، واحنا صغار أخذنا على الفشك شمرة. أنا من انقض جدم توقع دول جواي. أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، واحنا صغار أخذنا على الفشك شمرة. أنا من انقل جدم توقع دول جواي. أنا الجندي العراقي القاعد الثورة، من اقول يا علي داعش يذب الثوب قبل سواها جده وطلع العورة. انا الجندي المشمم بالمهد بارود، انا الجندي المشمم بالمهد بارود، واحنا صغار اخذنا على الفشك شمرة. انا من انقل جدم توقع دول جواي. انا الجندي العراقي وقائد الثورة، من اقول يا علي داعش يذب هدوم قبل سواها جده وطلع العورة. انا من البس من اقول يا علي داعش يذب هدوم قبل سواها جده وطلع العورة. انا من البس مرقط يطق ظهر القاع. انا شلت العراق على الزلف شمرة. انا من داهمت خرمشت وجه الغيم، انا من داهمت خرمشت وجه الغيم. انا من رفعت ايدي انشقت القمرة. ذيب ومن نام عيوني مفتوحات. انا ابن الجنوبية وعصبة السمرة. انا من البس مرقط يطق ظهر القاع، انا من البس مرقط يطق ظهر القاع. انا شلت العراق على الزند جمرة. انا المن داهمت خرمشت وجه الغيم. انا المن رفعت ايدي انشقت القمرة. ذيب ومن نام عيوني مفتوحات. انا ابن الجنوبية وعصبة السمرة وعصبة صح جندي، ولكن صقر لو تشليت اذا ما بيد الصيدة ما يطب وكره. نعم جندي، ولكن صقر لو هديت اذا ما بيد صيدة ما يطب وكره. مجرب من فتت زتيتهم لسعود، اخذ هالجزل شفتت على الصحراء. ترى الصولة شفتها على الفضائيات من ذاك النصر ما طلعوا قطرة. الدليل بصف اخوي انكتل ما رديت، ايد تهوس وايد تحفر قبره. مجرب من فتت رديتهم لسعود، اخذ هالجزل مطبت على الصحراء. ترى الصولة شفتها بالفضائيات من ذاك النصر ما طلعوا قطرة. الدليل بصف اخوي انذبح ما رديت، ايد تهوس وايد تحفر قبره. انا شماغ الجنوب وغترة ابن دليم، انا شماغ الجنوب وغترة ابن دليم. يا سني يا خوي، ورغم كلهن ما خذت نظرة، أعرفك ما تسويها وتخون الزاد. قضينا العمر خوة بلبل وشجرة، إذا تعطش يا سني. أنا شماغ الجنوب وغترة ابن دليم. يا سني يا خوي، ورغم كلهن ما خذت نظرة، ما خذت نظرة. يا خوي ورغم كلهن ما خذت نظرة. إذا تعطش بماي وجوهنا نرويك. اذا تعطش ما يجوه نرويك جوعان، الجنوب نمد لك سفرة وعلي. اذا تعطش بما يوجوه نرويك جوعان، الجنوب نمد لك سفرة وعلي. من حلق اخوي اخبش خبز وطيك، او علي، او علي من حلق اخوي اخمش خبز وطيك، بس لا تطبي الخاطر العشرة. انا شماغ الجنوب وغترة ابن دليم، انا شماغ الجنوب وغترة ابن دليم، يا سني يا خوي، ورغم كلهن ما اخذت نظرة، اعرفك ما تسويها وتخون الزاد. قضينا العمر خوة بلبل وشجرة، اذا تعطش بما يوجوهنا نرويك جوعان، الجنوب نمد لك سفرة، الجنوب جوعان، الجنوب نمد لك سفرة، جوعان الجنوب نمد لك سفرة. انطيني ايدك، انطيني ايدك، محلفك بالعزيز عليك، مو وقت المجافة ومنك اتبرى. انطيني ايدك، محلفك بالعزيز عليك، مو وقت المجافة او منك اتبرى. انا ابن الموصل ابن ديالة، والعنبار فزعت لي قبل لا تفزع البصرة. انا ابن الموصل ابن ديالة، والانبار فزعت لي قبل لا تفزع البصرة. عراقي او صوت سيف واذبح على الصوت، مو قاطع لشارع واذبح بشفره. عراقي او صوت سيف، صوت خنجر واذبح على السيف، مو قاطع لشارع واذبح بشفره. اتغامز ويمنيتي مغامز العشاق، اتغامز ويمنيتي مغامز العشاق، ثقال وما غمزنا بيوم للشقره. اذا تنكف الجندي يطيح ملح الهور، اذا تنكف الجندي يطيح ملح الهور، من قد ما بنصنا المرجله مخضره. انا من ارجع اتغامز ويمنيتي، اتغامز ويمنيتي مغامز العشاق، مغامز العشاق، ثقال وما غمزنا بيوم للشقره. اذا تنكف الجندي يطيح ملح الهور، من قد ما بنصنا المرجله مخضره. انا من ارجع عدل ام مش كثر تختاض، ما اريدك. انا من ارجع عدل امي اش كثر تختاض، ما اريدك تقلي او جية القشرة مرضعتك. انا من ارجع عدل ام اش كثر تختاض، ما اريدك تقلي او جية القشرة يمه مرضعتك مراجل حتى تحمل قاع. اشو رديت كنت بجبهة لو صفرة، لا تطبلي لا تطبلي لا تطبلي لا تطبلي بنفس طبل امك بتابوت. اريد انا من ارجع عدل، انا من ارجع عدل امش كثر تختاض، ما اريدك تقل وجية القشرة مرضعتك مراجل حتى تحمل قاع. اشو رديت كنت بجبهة لو سفرة، لا تطبل بنفس طبل امك بتابوت. اريد ام الشهيدة تسمى لو مرة، خيطت تشفن، خيطت تشفن بيرية من طبيت. انا ويا الموت، انا ويا الموت زاد وكهكهت فترة. الفشق، الفشق ما عيب ما ركيته بالشاجور، الفشق ركيته بالكافور والسدرة. الفشق ما عيب ما ركيته بالشاجور، الفشق ركيته بالكافور والسدرة. جيش الحر الداعش قاعدة التنظيم كل هاي الحثالة، او تسمع الزمرة قبل هاي الاسماء، قبل هاي الاسماء انتم عرب، انتم عرب. شاخوش اريد اليوم اطلع كل حكم دثرة، اريد اليوم اطلع كل حكم دثرة. جيش الحر داعش قاعدة التنظيم كل هاي الحثالة، او تسمع الزمرة قبل هاي الاسماء انتم عرب. شاخوش اريد اليوم اطلع كل حكم دثرة. من البيكم نخاني وما فزعت وياه، من البيكم نخاني وما فزعت وياه، قضيت العمر بظهوركم وزرة. لهسا، لهسا بالقدس نكهة عراقيين وعلي. جيش الحر، جيش الحر الداعش قاعدة التنظيم كل هاي الحثالة، او تسمع. من البيكم نخالي وما فزعت وياه، قضيت العمر بظهوركم وزرة. لهساب القدس نكهة عراقيين، او على الطينة زلم تستاهل الحسرة. او حضرتك سوريا من طبة اسرائيل، يا هجاب قاعك جبهة النصرة. حضرتك سوريا من طبة اسرائيل، يا هجاب قاعك جبهة النصرة. لو انا عنده حلق ويسولف الجولان، عبصرنا الخواتك من مشان عسرة. لو ان عنده حلق ويسولف الجولان، عبصرنا الخواتك من مشان أسرة. وعلى فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة، جيش الحر لداعش قاعدة التنظيم. على فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة، بفاضل طب خيته وزمخ يهل الشام، القد حشايته خل يوصل الحضرة.